بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني الطلبة في هذه الفيديو الجديدة اللي غنشوفو فيها quelques généralités sur la fluorimétrie ou la fluorescence. بقاو معايا. أول حاجة je m'excuse car j'ai pas pu continuer dans le tableau يعني ما قدرتش أنني نكمل l'explication في le tableau لبعض المشاكل اضطريت أنني غنكمل l'explication sur الورقة واخا يكونوا شي مشاكل في التصوير وشي مشاكل في الصورة كتحرك وفي الصوت ولكن غتصبروا معايا جوستومون باش نشرحوا لا فلوريسونس داكوغ. نبداو على بركة الله. اول حاجه غنبداو بلا ديفينيسيون ديال لا فلوريسونس. شنو هي لا فلوريسونس؟ تو سامبلومون دونك كتكون عندنا واحد لاطوم اولا واحد لا موليكول كتابسوربي لينيرجي، يعني حنايا كنعطيوها لينيرجي اللي هي جينيرالمون لا لوميير، كنعطيوها لا لوميير داكوغ ا اون لونغور دوند لامدا 1 دوني. ملي كنعطيوها لا لوميير يعني كنديرو ليكسيتاسيون بحال كيما شفنا في لا سبيكتروفوتومتري، يعني كديروا لها ليكسيتاسيون لا موليكول كتمشي من ليتا فوندامونتال فيغ ليتا اكسيتي داكوغ. الا مشات من ليتا فوندامونتال فيغ ليتا اكسيتي دونك ما يمكنش تبقى في ليتا اكسيتي. دونك اون فوا كتمشي ليتا اكسيتي ملي كترجع ليتا فوندامونتال كدير لينا ولا كتطلق كدير لي ميسيون ديال واحد لينيرجي هي اللي كتبت هنايا il réémet immédiatement يعني immédiatement غير كتوصل ليطا فوندامونتال ليطا اكسيتي كترجع ليطا فوندامونتال وكتطلق دو لا لوميير، يعني كدير ليميسيون دو لا لوميير ا اون اوتر لامدا 2 ا اون اوتر لونغور دوند دوني داكوغ. نديرو اون شيما ديال هاد لا فلوريسونس وغتبان لكم. الا درنا اون بتيت شيما لا فلوريسونس اشنو قلنا؟ هذه هي لا موليكول ديالنا، هاد النقطه هي لا موليكول داك درناها في لا سوليسيون. ابري عطيناها لا لوميير درنا ليها لي رادياسيون باغ لا لوميير كيما درنا في لا سبيكتروفوتومتري. لا موليكول كتشد لا لوميير كتطلع من ليطا فوندامونتال ليطا اكسيتي، ها هي في هاد لو دياغرام هذا. شدات لينيرجي غتمشي من ليطا فوندامونتال ليطا اكسيتي، يعني درنا ليها ليكسيتاسيون. مي الا كانت لا موليكول فليوريسونت يعني شي موليكول هي فليوريسونت ما غتبقاش في ليطا اكسيتي، يعني لا بدا انها دير ان روتور ليطا فوندامونتال. ملي كترجع ليطا فوندامونتال كتطلق هذيك الانرجي سو فورم ديال لا لوميير اشنو هي هذه اللي درت. هذا بالاحمر هو هذاك الضوء ولا هذاك لي لوميير اللي كتطلق لينا ملي كترجع، وهذا اللي كنسميوه تو سامبلومون لا فليوريسونس. اسكوني داكور؟ دونك ماتنون كيفاش كنحصلوا على لو سبيكتر ديال ليميسيون ديال ليميسيون ديال ملي كترجع لا موليكول من ليطا اكسيتي ليطا فوندامونتال. باغ اكزومبل هذا هو لو سبيكتر ديال لابسوربسيون. لا موليكول ملي كنعطيوها لا لوميير كتمشي من ليطا فوندامونتال ليطا اكسيتي ياك. كنحصلوا على واحد سبيكتر كوم سا، يعني في هاد القمه هادي يعني كتكون لابسوربونس ديال هذاك لوميير ماكسيمال في واحد لونغور دوند لامدا 1. ماتنون كيفاش خاصني نرسم لو سبيكتر ديال ليميسيون؟ يعني ملي كترجع وكتعطينا هذاك لوميير غيكون عندها واحد لو سبيكتر. كيفاش غنرسموه؟ تو سامبلومون كنهزو واحد لا ميغوار بحال الا قلتي حطينا هنايا واحد لا ميغوار داكوغ، ودرنا وكنديروا الصوره ديال هاد لو سبيكتر دابسوربسيون، و تو سامبلومون كنحصل على لو سبيكتر ديال ليميسيون. يسوفي انك دير الصوره ديال هاد، انا هذا اكزومبل فقط، اكزومبل ديال لو سبيكتر دابسوربسيون. الا بغيتي ترسم لو سبيكتر ديال ليميسيون ملي كترجع لا موليكول ملي تا اكسيتي ليتا فوندامونتال يسوفي انك تحط هنايا واحد هذه واحد الميغوار وكدير الصوره ديال هاد لو سبيكتر دابسوربسيون وغتحصل على لو سبيكتر دابسوربسيون كوم سا. انا غير هذا تقريبي، المهم غتكون الصوره ديالو، وهذا ديال ليميسيون، هذا ديال لابسوربسيون حتى هو. كتكون عنده اون لونغور دوند لامدا 2 داكو. اون فوا كتشوفوا في شي اكزرسيس كيكون عندكم دو لونغور دوند لامدا 1 ديال لابسوربسيون ولامدا 2 ديال ليميسيون ديال لو روتور ديال لا موليكول، عرفوا بانكم في تمرين ديال كيتهضر على لا فليوريسونس داكو. وواحد الحاجه ان ماشي كلشي لي موليكول سو سون دي موليكول فلوريسونت، ماشي اي موليكول هزيتيها وعطيتيها لينيرجي وملي كدير يعني ملي كتمشي من ليطا فوندامونتال ليطا اكسيتي راه ملي كترجع غتعطيك لا لوميير غتكون فلوريسونت نو. دونك كاينين دي موليكول الفلوريسونت وكاين دي موليكول اللي ماشي فلوريسونت. اون ماجوريتي كنلقاو بان لي موليكول سيكليك اللي هما سيكليك اي ريجيد يعني كيكونوا البوسيدون دي ليزون بي، كيكون عندهم دي ليزون بي هما اللي كيكونوا فليوريسونت. اكزومبل ديال هاد لا موليكول هادي اللي كتسمى لا فليوريسين، يعني لا فليوريسين كما كتشوفوا عندها دوز اروماتيك الي سيكليك الي ريجيد عندها دي ليزون بي. هما اللي كيكونوا
دي موليكول اللي كيكونوا فليوريسونت. داكور. دونك واحد الحاجه نبه ليها، دونك ما بين اشنا هو الفرق ما بين لا فليوريسونس ولا فوسفوريسونس. كلهم كنديروا ليكسيتاسيون ياك، لا موليكول كتمشي ليطا فوندامونتال ليطا اكسيتي، ولكن الفرق فين كيكون؟ الفرق ما بين لا فليوريسونس الى فوسفوريسونس اشنا هو؟ تو سامبلومون انه في لا فليوريسونس اون فوا لا موليكول كتكون في ليطا اكسيتي كترجع بسرعه، يعني بسرعه كترجع من ليطا اكسيتي ليطا فوندامونتال، يعني في واحد الوقت يعني يقدر دي نانو سكوند. دونك دي نانو سكوند كترجع لي موليكول لا موليكول ديالها من ليطا اكسيتي ليطا فوندامونتال. فيت اتونسيون. الوغ كو لا فوسفوريسونس اي بوكو بلي لونغ. لا فوسفوريسونس تقدر تاخذ كيلك مينوت، تقدر تاخذ كيلك مينوت، الوغ كو يعني تقدر تبقى في ليطا اكسيتي كيلك مينوت وما ترجعش، لان كلهم جوجهم كيكون فيهم لو روتور وكيكونوا ديميسيون، كلهم كيعطيونا ديميسيون دو لا لوميير. ولكن الفرق تو سامبلومون ان في لا فوسفوريسونس كتكون يعني هاد لا دوغي دو في دونك ديال لا موليكول في ليطا اكسيتي كتكون كبيره بارابور ا سيل لا فلوريسونس. داكور. دونك دابا غنحاولوا اننا دونك نشرحوا لو روندومون كوانتيك اي لانتونسيتي فلوريسونت. داكور، بقاو معايا.